لا ما يمكنش. صراحة هاد النصائح اللي عطاهم الشيخ مولينيكس نصائح جميلة جدا. اسمع مزيان. ما يمكنش. انا كصريح جدا، خطا كبير درته. علاش علاش؟ كنفضلتكم بقيتو غير مخطوبين هكا وما تلاقيوش الريوس باش ما ترتاحوش. كنحسكم ماشي مرتاحين، دايرين بحال شي جوج حمامات في العش. خطير خطير هذا مولينيكس، هذا خطير، ما كاينش. المهم واخا بالرغم يعني من الالفاظ ديالو كيخص الهضرة وكيشطح وسميتو، وانما شي مرات كيقول لهم شي كلمات اللي هي صراحة انا كنتفق معاه في شي كلمات. لا والله الا مرتاحين قسما بالله. ملي كيكون انا شوف، انا نقول لك واحد الحاجة، اي واحد كيتناقش فهمتيني، انا ملي كنكون النقاش ماشي على النقاش، كون ما كنت ما بغيتش زعما نسمعهم ماشي صح. عافاك غادي. قول قول قول. ما يكونش هذا، ما تكونش عندك هذا مصدر رزق اصلا، هذه ماشي راحة، هذا ما كيحلش الدور. تيك توك راه غير نشاط. انا والله يعني هنا غادي يعطيهم العصير، هنا غادي يعطيهم العصير ديال بصح. خويا ما انا نفهمك، انا اصلا راه déjà بزاف ديال الناس عارفين انا déjà شاد application ات اخرين فهمتيني، راه وقع لي مشكل وصافي، يعني ماشي انا اللايفات كنت بديتهم مني الله خرجوا فهمتيني كيفاش. شوف كنصيحه نصح، يعني ملي كتكون مسؤول على اسره ما غتامنش بالخوان الخاوي باش يحل لك الاسرة، خص شي حاجة قارة، لحقاش انت اختاريتي علاقة قارة ملي كتكون. صحيح، شي كلمات ناضيه، يعني داكشي قال لي راه صحيح، يعني ما غاديش تقدر تعتمد على تيك توك ولا على شي موقع في الحياة الزوجية. يقدر شي نهار مثلا يمشي لك ال compte، ولا شي نهار تصبح حتى حاجة كلشي تفاناو لك دوك les comptes ولا دوك البرامج ولا شي حاجة وتصدق، يعني ضروري خصك دير شي حاجة اللي هي بعيدة على دير شي حاجة في الواقع. باش يدير راسك وغير بوهالي ديك الساعة جلس ماشي سوقنا. mais فاش كديروا اش كيسمعوا l'engagement، الارتباط كيبغي ثبات، كيبغي شي حاجة مستقره. هذا هو الاستقرار، يعني استقرار نفسي ان تستقر لكم المودة، والاستقرار المادي، يعني ما تبقاش تعول على الخوال الخاوي كل نهار ورزقوا بحال الشوافه. non، انت راجل عندك دار ومن بعد غيكونوا عندك des enfants، يعني ما غاديش تبقى تعول على كبيسو كبيسو. صحيح، حاجة قارة هي اللي تليق لك، شي حاجة زعما لحقاش ما عندكش محتوى. كون كنتي هنا مثلا كون كانت غير مرتك كتغني نقول لك oui محتوى، mais ما عندكمش محتوى، حتى هي كتغني غير في اللايفات ومور الميكروفون حشمانه، ما عندك ما دير، فهمتي؟ ما كيحشمش، كيعطيهم العصير ديال عادي جدا، داكشي اللي كيقولوا بغي ولا ما تبغيش، المهم داكشي غادي يقول غادي يقولوا. المهم اخاك ديروا الكيت، راه شي مرات كيخص الهضرة. بس ورد ورد. عندك الحق، انا متفقه معاك. انا هذه هي la vérité، الزواج خصو استقرار اختي، الا ما غتستقروش ما كاينلاش. والولاد، هضر لي على الاولاد. وا الاولاد حفظك سميرة عافاك. كما قلت لكم الاولاد هما اخر حاجة ممكن ديريها مع راجل، لحقاش الراجل فاش كتزوجي به خصك ديري تحت الضغط، هو كمان يديرك اختبار تحت الضغط. شنو هو الاختبار تحت الضغط؟ هو واحد 3 سنين حتى 5 سنين فيها غتكتشفي جميع الشخصيات ديال راجلك، غتشوفيه من. اسمع النصائح مزيان، النصائح من الشيخ مولينيكس صراحة شي كلمات مزيانين. تمرض كيفاش غيتعامل معاك، منين غيموت لك شي واحد كيفاش غيتعامل معاك، منين غتجيك شي ازمة نفسية كيفاش غيتعامل معاك، منين غتطيحي غير مرضى عادية كيفاش غيتعامل معاك، جنسيا واش مكفيك ولا ما مكفيكش، فكريا. في هذيك 5 سنين بحال غتكون اختبار، منين غتشوفي غتخرجي بالنتيجة في 5 سنين غتقولي هذا يصلح يكون اب لاطفالي، لحقاش زوج كلشي يقدر يكون زوج. شنو هي العلاقة الزوجية؟ نعم. خليني نكمل، ما تخلي ملي كنهضر ما تسولنيش. لحقاش شنو هي علاقة زوجيه؟ راكم عارفين شنو هي. معاشرة راه سميتو عقد نكاح. نعم. ولكن فاش كتزاد الحالة المدنية كتولي الحاجة اخرى، لحقاش ماشي كلشي يقدر يكون زوج صالح ويكون اب فاسد. وصحيح راه ماشي اي واحد مزوج غادي يكون صالح، ولا اي واحد ولا شي اب غادي يكون يعني حيك اب صافي غادي يكون، لا ضروري كيكونوا بزاف ديال المسائل، مشاكل، ابتلاءات، يعني لما كانش الصبر فوق داكشي كامل راه ما غاديش تستمر ديك الحياة الزوجية. ماشي كلشي يقدر ينجح في مهنة الابوة، كلشي يقدر يكون زوج، دير غير الخاطر تيبدا كيتزعزع. واش كتشوفوني؟ واخا كتلاقي شوية ما عرفتش مالو كيمشي ويجي. تفضل. دابا المشكل شنو كتنصح بعض الناس اللي كيتعصبوا هما مع راسهم؟ خصهم ودابا ما مرتاحش انا ملي ما كتشوفونيش هكا، كاين problème. لا لا، صافي دابا لا. c'est bon. كنسمعوك، سير. كتعصب هكذا بوحدك مع راسك. يعني انت عندك سميتو القلق ولا التعصاب القهري plus fort que toi. داك الشيء جبتيه من الصغر، يعني بقيتي كتجمع في راسك، كتجمع. دابا بلا شواره تقدر تفيق m'énervé. déjà القولون العصبي اول حاجه، اغلب فين ما لقيتي، فين ما سولتي يجاوبك. انت الا قدرتي سولتيه في شي امور ديال الطب يقدر يجاوبك، ماشي مشكل. شي حاجة نفسية يقدر يجاوبك، ما كاينش مشكل. المهم هادشي اللي كاين. قبل ما نساليو هاد الفيديو، ما تنساش دير واحد الاشتراك في القناة ودير واحد ال j'aime وتفرك على داك الجرس باش يوصلك كل جديد، ونلتقي في حلقة أخرى، والسلام عليكم.